السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا احلى متابعين واخوات في الدنيا؟ النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم الكفتة الاقتصادية. طريقتها سهلة خالص وغير مكلفة. يا رب فيديو النهاردة يعجبكم. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسونوش باللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم. بشوية خضرة وشوية رز هتعملي الكفتة دي وتحطها في فريزلك لمن ما تحتاجيها. بتطلعي وبتطبخي منها على طول. طبعا معايا هنا بصلتين. طبعا انا عامله كميه كبيره فانت تعملي على حسب الاسره عندك. انا بعمل كميه كبيره كده عشان افرمها مره واحده وبشيلها في الفريزر. انا قطعت هنا بطاطس وقطعت فلفل اخضر ومعايا توم وبصل والخضره زي ما انتوا هتشوفوا معايا. وندعه صغيره من الفريك. تقريبا كوبايه عشان انا عامله كميه كبيره زي ما قلت لكم. طبعا بقى لو انت ما عندكيش المفرمه اللي هتشوفها معايا في الفيديو ممكن تعمليها في الكبه عادي خالص. بتضربي الرز لوحده في الكبه. طبعا الرز بتضربيه لوحده في الكبه خالص وتضربي الخضره والمكونات دي كلها مع بعضها في الكبه برضو وتقلبي كله على بعضه لحد ما تلاقيها عجينه معاكي مظبوطه كده. طبعا انا حاطه خضره ياما لان انا عامله كميه كبيره. انا بعملها كده على طول ما بنستغنوش عنها على طول الكفتة دي في الفريزر عندي. طبعا دي يعني تخزينات رمضان. كل سنة وانتم طيبين. انا عملت كفتة وهعمل معاكم برضو القرنبيط وعملت المخروط. وطبعا الطماطم انا بجيبها من السوق وعباها واحطها في وطبعا انا الفريزر. كنت مربية فراخ وذبحتها ونضفتها وعبيتها كده في اكياس على قد الطبخة وشلتها في الفريزر. انا كنت جايبه شويه فراخ حلوين كده مسكتهم لحد ما كبروا ومسكتهم ذبحتهم. بس بصراحه ما صورتش معاكم التنظيف ولا اي حاجه من دي. آه نضفتهم يعني وشلتهم في الفريزر. بس هنا خلاص طبعا قلبت كله على بعضه والتوابل بقى اللي انت تحبي تحطيه. بس انا حطيت لها 2 مكعب مرق الدجاج عشان خاطر يطعمها لي برضو شويه. بهرسه كده يعني بايدي. وحطيت لها شويه كركم شويه كاري شويه كزبره ناشفه كمون فلفل اسمر الملح الخلطه اللي هتشوفوها. الخلطه دي انا مستغناش عنها فيها يوم توم يامه. بس هنا خلاص طبعا هقلب كل المكونات دي كلها على بعضها. طبعا انا كنت بشوف الرز ياما لقيته ياما يعني قوي فقمت ناقصه شويه. هقلب بقى المكونات دي كلها. شايفين ما فيش اسهل من كده. لو انت في بيتك يلا قومي الشجاع كده واعمليها وقولي لي رايك فيها ايه. طريقتها سهله خالص بدون لحمه بدون اي تكلفه خالص. لو انت بقى عايزه تحط لها مثلا على الكميه دي نص كيلو لحمه مفرومه. عايزه تحط لها مثلا صدر فرخه اللي انت تحبي تحطيه. لو عندك جوانس برضو حطيها. بس انا حبيت اعملها لكم اقتصاديه خالص كده زي ما بنعملوها على طول. حبيت اعملها لكم يعني اقتصاديه بحيث اللي يحب يعملها ويجربها. انا متاكده ان هي هتعجبكم وهتعملوا منها على طول. بس هنا خلاص طبعا دي المفرمه اللي انا بشتغل بيها. طبعا مغسوله ومنضفاها وبشيلها كده في الكيس بعد ما بغسلها وانشفها. بدهنها كده بشويه زيت من بره ومن جوه عشان خاطر ما تصديش معايا او يحصلش فيها اي حاجه مش حلوه يعني. بدهنها كده بالزيت واخليها برضو تنشف وبعد كده بعبيها في كيسين كده زي ما انتم شايفين واربطها لين ما استخدمها. بطلعها بلاقيها نضيفه بشتغل بيها على طول. بس هنا خلاص طبعا كنت خلصت بقى. هعمل معاكم بقى الكمية دي كلها انا نعمتها خالص. عملتها 3 مرات عشان خاطر تبقى مناعمة. انا عدتها 3 مرات عشان تستوي معايا على كده طول وتطيب معايا على طول. هي ما خدتش معايا غلوتين بصراحة. لقيتها طيبة ومهرية وحلوة معايا. ده عشان انا فرمتها حلو مرة واتنين وتلاتة لحد ما اتفرمت معايا وبقت حلوة خالص وناعمة في ايدي. هتشوفوها برضو وانا بصبحها. نسيت اقول لكم ان انا حاطه لها كمان طماطم. هفرم بقى الكمية اللي انتوا شايفينها دي كلها مع نفسي لحد ما اخلصها. طبعا هي بتعذبنا بس المفرمة دي بتعذب بس اول مرة عشان خاطر ال- الرز يعني. لو انا كنت مبوشه الرز كانتش بهدلتني كده. بس انا قمت جايبه الحاجه كلها على بعضها ومقلبه على طول. بس هي عذبتني عشان خاطر انا ما بوشتش الرز الاول. بس هنا خلاص هفرم بقى الكمية كلها زي دي كده واعيدها مرة واتنين وتلاتة لحد ما تنعم معايا خالص وتبقى حلوة وياي. اهي شايفين العجينة زي عجينة الطعمية بالظبط.
حط لها بقى معلقه كبيره من الكربونات، ودي معلقه صغيره حطيت معلقتين. ما تحطيش ياما عشان خاطر ما ترشقش معاكي وانت بتجليها، او تفك وانت بتعمليها في الصلصه. بس كده همسك بقى اقلبها واخلط المكونات دي كلها على بعضها. بس هنا خلاص بقى همسكها اصبحها. طبعا الست اللي كانت بتعملها انا كنت بصور لكم يعني، وهي كانت بتعمل على ما انا اصور المقطع ده وبعد كده هعمل معاها. بس عايزه اقول لكم ما خدتش معايا وقت خالص، لان طبعا العجينه طريه معاكي في الثواني بتصبعيها. لو انت عايزه تعملها كور بقى براحتك. الحاجه اللي انا بديكي بس الوصفه، وانت تحبي تزودي تقللي براحتك خالص. الكفته دي احنا زي ما قلت لكم احنا بنعملوها من زمن الزمن. طريقتها سهله خالص وما فيهاش اي تكلفه او اي حاجه، وناجحه من اول مره هتعملها ان شاء الله. وزي ما قلت لك لو انت عايزه تحط لها لحمه مفرومه، عايزه تحط لها صدور فراخ، انت وراحتك. بس انا بعملها كده على طول اقتصاديه، وبحطها في الفريزر، بطلع الكيس اخدع واقوم سقطها زيها. زي ما تكوني مثلا هتطبخي بطاطس او كده. بتوفر عليكي يعني، بتقوم يا دوبك مخرطه البصلايه وتطشه الطماطميه على البصلايه وخلاص. بتحط الكفته وخلاص، وبيعديك يوم غد. وتعملي شويه رز بشعريه، رز ابيض، براحتك خالص زي ما تحبي. طبعا هنا بعد ما بصبحها وخلصها طبعا لازم تجليها عشان خاطر تحطها في الفريزر. هجلي بقى الكمية اللي معايا دي كلها. طبعا انا جليت تحت واشتغلت وعملت كل حاجة تحت. لاني يعني ست بتساعدني وكده، بتصبع معايا وبتعمل معايا. بس هجلي بقى الكمية كلها مع بعضها كده. واحدة واحدة اطلع الدور واحط غيره. اهي زي ما انتوا شايفينها، ما بتاخدش وقت ولا حاجة، وتقلبها على طول وتطلعيها. لو انت بقى مستعجلة ولا حاجة، حط تصطين بسرعة كده، في ثواني هتخلصهم على طول. بس ما بياخدوش وقت في الجلي ولا حاجة، لان بيحمر على طول من تحت ومن فوق، وبيبقوا حلوين يعني، ما بياخدوش وقت ولا حاجة. بس انا خلاص بقى هعمل الصلصة. هعمل بقى، انا قشرت هنا بصل وقشرت توم. هقلبهم كده لحد ما يتبالوا كده شوية، وبعد كده هنزل بالطماطم. ونزلت برضو بالتوابل، وحطيت برضو الكفتة. بس بصراحة اللي في الوقت ده كان النور قطع، فما عرفتش اكمل لكم الفيديو. شايفين الكفتة لا فكت ولا حصل فيها اي حاجة ازاي. مسافة غلوتين اتنين وكانت طابت واتهرت خلاص معاي. اهي. مسافة والله غلوتين، لان نعمتها جامد في المفرم، فما خدتش معايا وقت خالص. شايفين قلبها من جوه طبعا سخنة، ما كنتش عارفة امسكها خالص. طبعا انا كنت حاطه حته بنجرها عشان خاطر تحمر معايا الصلصه. وتخليها زي ما انتم شايفين حمرا كده. وهنا بقى جبت بطاطستين كده، خرطتهم مكعبات صغيره خالص زي ما انتم شايفين. قبل ما الكفته تستوي يعني، حطيتهم على طول عشان برضو ياخدوا غلوتين ويطيبوا مع الكفته. وهنا خلاص بقى كنت عبيت الكفته وحطيتها في اكياس كده، واحطها في الفريزر على طول. بس هنا خلاص طبعا عبيت يعني الكفتة وهحطها بقى في الفريزر. وهنا الكفتة بقى اهي زي ما انتم شايفين، لا فكت ولا حصل فيها اي حاجة. بس دي كان فيديو النهاردة. يا رب الفيديو يكون خفيف كده عليكم ويعجبكم. وطبعا البطاطس برضو دايبة. بس في الوقت ده كانت لسه عايزة شوية، فحطيتها برضو خدت غلوتين. ونشلته كله على بعضه بقى، قدمته في الطبق زي ما انتم شايفين. يا رب فيديو النهاردة يعجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والاشتراك.